السلام عليكم أصدقائي ومشاهدي قناة خالد بآن. نتمنى تكونوا على خير وبخير إن شاء الله أصدقائي. شحال هادي أصدقائي مدرتش رياكسيون على الراب العربي سواء المغربي أو الجزائري أو التونسي. فأصدقائي اليوم غنحاول ندير واحد رياكسيون على واحد رابور جزائري اللي كيما قلت لكم سابقا فأنا كنتبع الأولد سكول، يعني مغنيي الراب القدماء، ما كنتبعش هادو ديال دابا. وافضل مغني راب عندي هو لطفي دوبل كام. اغنيه اصدقائي عنده واحد فريستايل 8 دقائق، غادي نحاول نتبعوا معاه 8 دقائق بدون توقف، وغادي نحاول نشوفوا الرياكسيون ديالنا على هذا الفيديو. فكما جرت العاده اصدقائي قبل ما نبداو الفيديو ديالنا، اولا لا تنسوا ذكر الله والصلاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم. كذلك أصدقائي لا تنسوا الاشتراك معي في القناة وتفعيل زر التنبيهات باش توصلوا بأي فيديو جديد على قناتي. ويلا أصدقائي نستمعوا اللطفي دوبل كام. العباد تعرفني دمي سخون دمي مغلي، وشي اللي في قلبي يوم محال كان يبقى مخبي، ما لا خلي نخبر عاد الخبط اللي مش راح يخلص، خاطك تسكت الحق تما انت شيطان اخرس ما لغطس. شوف لا جوناس ولات بردو سبايبها مسؤولين، اللي قلوبهم ولاو باردين، ولاو كلهم مرقين، ولاو كلهم راقدين، ولاو كلهم لقين ورا البوفوار ديما مضرقين وملتين، غير درك بالسرقه والتخريب ومعقابه مخوير بخطابات التغيير، العار يخبوا فيه بالتزيان والتلوين، والشعب يخدروا فيه بسياسات التنويم والتمويل، تاع الدراهم رايح غير في جيوب، هما مشبعوا من الحرام هنا في الحوم في جيوبهم، وجوبهم المناصب زاد والفساد زاد، غير من الكساد والمشاكل بالحساب زيد لها الروسات والاسكندر تاع لي بروجي والحركات اللي لقاوهم مطيشين في خمم غير على الماء والزيت وزيد، حتى المستقبل قلبه ماصت ليسبوار صحه وكان بالصحه عادي قراصت، المسؤول حاصل في وجهه لابس ماسك، همه الوحيد انه في الكرسي يبقى لاصق، عاديك الناس تقاصد سورتو هذا الجيل اللي يجي يجرب فيه وشي ما راح يجيبوا جديد، الشعب يجروا عليه بقوانين وتصريحات، يعاودوا في القديم ويقول لك هذه اصلاحات. اسمع واش حاب الشبيبه اليوم يحارب اعاده كيما الرشرشي اللي ديما هارب، اعصابهم انهارت عقولهم اي دارت اي ضاعت اي طارت اي طاحت اي راحت، عاديك الناس تفاحت ديماري بلا الفران، الغنايه راي باينه طويله وقيله راي بلا الفران، كلامها روتو تيرا حكاياتها بدون لافان، برونشي فيها الساتيليت فيكسي الديمو معها الفيران، البلاد راحت في دا خاطك غاب عليها الحق، شبابها تمحق لحموا بالليسونس حق، اليوم الوقت الحق باش يبانوا صح رجال، على هادو بالكامو بد الكلام راهو جاي ديفوندي، لي جون في الغربه مفروقه، اللي شاف باللي الحل ما تفريه غير الفلوكه، هربه مفروضه والله رايب محتم، مع شكون تتحدث كيعود لافنير مش محدد، يحبك تبقى تستنى حابس في بلاصتك، ويقول لك الحكومه دوك تلقالك حل يناسبك مي اسكو هذا الحل يجينا العماده ولا حيجيب على 30 40 و50 سنه، يعطيكم بركه العمى حسبتوها درك لعبه، حتى الشعب التعمى ومن همومكم التعداء اللي ولا يتعدى ورا الله اللي تاع الحدود، تقول عليه هارب من الموت ولا من بلاد فيها الحروب، قاطع البحور قاطع محيطات، كره من الحيوط وسياسه الانحطاط، اي نفس المحطات تقرا ولا ما تقراش، بلا رشوه بلا معرفه والله ترشى من الشوماج، والله ترشى من الدمار، تمرمد بالظلمات، بلاك راح تقولي دافعوا علي في البرلمان، تمرض باللي نار يرميوك تحت الرمال، اي نفس الروايات متري عادل بالريان، الجن يجيب ليام بلا دروغ والادمان، ولا يخش الحبس حتى اني يولي ندمان، يدور بعباد يهبلوه هنا بالدماغ، حتى تسمعوا مات في عركه بدمومات انديفوندي، الطلبه الجامعيين اللي يعانيوا اللي يشوفوا في العوج بالعينين، من اللي قراب عيانين مشاكل تاع المعلمين، نضيعوا لهم لافونير يجيبوا العام بعامين، وبزاف اللي حاملين وحايرين من الحاله دي، من الخلوطه اللي داروها في السيستم تاع الالم دي، جابوا لهم من مالادي رجعوهم كلهم تايهين، عاديك اللي يدي الباكا وماذا به
نروح لهيك ماذا بيه اسكيفي الناس الكل بدلي زيدي من البريمير السكوندير من الليسي لونيفرسيتي سياسه بيبليسيتي هلكت هاد لا سوسيتي به بالسيف راحت بليزيك ولا تبوزيك تسويسيدي صدقني والله سي فري راهم هلكوا الطلبه والهربه ولا تدوا من طليان الاوتاوا داروا حال الطوارئ لجانب القوارب بالقارب الجاهل قاطعين ماضيق جبل طارق عاديك راني قالق نشكي للرب العالي كل عام العلم يعاني عمايل التعليم العالي العوش ولا عادي والعار ولا روتين من التدراح من المعرفه والرشوه تعليم موديل وعلاه مش هم لاتين بالاقامه الجامعيه في الحاله كارثيه طول مكه في الجاهليه سياسه مأساويه ولا معنيا ديفوندي الحرس البلدي اللي ضحوا على البلاد دي فيهم اللي مات فيهم ميم لونديكابي هم جابوا لهم لا بوليس السي ار اس والبي ار بي هذاك الخطا شافوهم حبوا يجيبوا درك حقهم خرجوا لهم دي كاميون تاع ما سخون باهي حقهم تعبوا بعرقهم مدوا دمهم ووقتهم واليوم تقلوهم خاطك واحد ما عاد يسحقهم قول لي برك الحق دي محسوبه ولا غلطه في بلادنا كاين عباد يحبوا الدعوه تبقى مخلطه يحبوها تبقى مفوضه والناس مفرقين باش تتفلق الفتنه والشعب الكل يبقى فيكتيم لي فيكتيف تاع لي باريو كان مع لي ومسكاد ومم لي باراج واليوم الغدارة لعبوها بالإدارة الخسارة الوزارة مسح ساعات قريب نهبل نقول كلامي ينفع ولا قاعد غير نهدر البلاد راهي طهبت والدعوة ولا ترايبة والناس يقولوا لي يا لطفي ما بقاتش فايدة مادام القلوب ميتة والراس عاد مبنج بقى لي حل واحد هو اني نحبس كل شراب نطيش وديكلاري لا فامي تالمون قلبي معمرة ومعبي بالبلان زيد ونعاود نبني البناء وستيل ولا كان احبس نكتب بالمرض والبيران ولا كان تريبنا سبونا ولا تقسنا تفكر باللي سيدنا نوح دعاهم 900 سنه الرساله صعيبه وميزانها وثقيل خلاه قد الصخره اللي كانت فوق بلال بن رباح هدايا نفس الصراع بين الفساد والصلاح بين العوج والصراط بين المسلم والعصاة عاديك راني صار حك الشياده حتشي قدام صح وش داروا الرجال ضد الظلم الهمجي واحد ما حاير الشيك ما والو ما كان في الجيب كنت تصدق تصبر معاه والنصر وحده يجيك سي لوجيك ياك الرجله راهي صعيبه باه تجيك لازم انت اللي تروح لها برجليك وكي تكسبها راح تشيخ راح تعود من الهيجين اللي على الحق ديما يفاجي ونديفوندي اشخاص المعوقين اقول للمسؤولين وفي رقبتكم معلقين راكم مغلقين عليهم كل بالتهميش وغير ربي لي عالم العباده دي كيفاه تعيش ونديفوندي ونحكي على الامهات اللي تخمم مع ولدها كي تشوفوا البرا وحده هامل قلبها مش وهاني عايشه في حيره كبيره خايف عليك اش ما يصرالو في كل ليله نديفوندي ونحكي عن الناس المريضه ما تروحش للسبيطار خاطر الطريق طويله بعيده والله تغيدنا للامراض عليهم قاويه سورتو اللي عايشين مطيشين في كاش من قريه نديفوندي الناس اللي تطلب في الرصيف خاطرك الدواء صعيب باش توصل له صاحب السيف وزيد لي فارماسي راهي ولات اناكسيسيبل يعني سوبريه الزوالي يصبر ورده بالنصيب نديفوندي راح تقول لي دركا وعلاه نديفوندي راح تقول لي دركا لا ما نديفوندي خاطرك مكتوبه في اللجان يا اما انت جبان يا اما راك من الرجال كل واحد في مجال وكل واحد في دومانو واحد يمد جهده الاخر يمد مالو نتبادلوا ونبانوا للخير كل نبادلوا هكاك الخونه والخواته كلهم يتباهدلوا نديفوندي ما تخافش او جامي روندي ما تخافش قلبي ساجي واجي رودي ما مبلاندي ديفوندي خلي يريبوندي ونفرونتي سياسه تاع الكلاب اللي رجعتنا كنا ديفوندي خلي دركا ندافع خلي كلامي يبقى ديما واعي ديما نافع الظلم جامي نخافه الرايه ديما رافع نكافح ديما بالقنابل والمدافع نحبسوا هنا ولا نكملوا؟ كمل نديفوندي ونحكي عن الناس الكبار شايب في راسه ومازال هو يصرف على الدار كره من الرطار تاع شهرية التقاعد قول للمسؤولين خافوا ربي الناس تقهرت نديفوندي البيبي والرضيع اللي مسكين قاعد يضيع من الاعمال اللي عليه تطيح يا رب يا لطيف الدنيا راهي قاعده تضيع في بلاد يتقطع بها الصراع وتطعيم نديفوندي الناس اللي حياتها مش مسقمه سورتو اللي راهو يستنى سنوات هو بلا سكنه مساكن راهي ساكته عايش بلا زواج مش قادر على الكره خاطرك لابي ما تسواش نديفوندي الرئيس المسكين مرمي في السرير والعصابه تسير فيه السعيد حاكم بيديه الشعب الواد مديه وهو ما على بالو بيه
شغنقول لكم اصدقائي، يعني تبعتوا معايا تراك فريستايل ديال لطفي دوبلكانو 8 دقائق من القصف العشوائي، القصف الحكومه الجزائريه. يعني لطفي دوبلكانو 8 دقائق لخص لنا الفساد اللي كاين في الجزائر واللي كديرو الحكومه الجزائريه، وهو كيمتاز يعني ديما كيعطي القصف للحكومه الجزائريه، كيهضر على الشعب، على الفساد اللي كاين في الجزائر. للاسف تمنع من دخول الجزائر، يعني اي واحد كيهضر على حقوق، كيهضر ولاد الشعب، كيهضروا على ولاد الشعب، كيهضروا على الشعب، على الفقر، على الفساد اللي كاين، كيبينوا شنو كاين للمجتمع على الرأي العام. يعني كيتم المنع ديالو من الدخول البلاد ديالو، كيكون خارج ارض الوطن. فهذا لطفي دوبلكانو قدم واحد فريستايل باش غنقولوا عليه، يعني الا كنا غادي نحطوا عليه تنقيط غنقولوا 10 على 10، فغنقولوا 14 على 10. كنميزو انا بلي هو استاذ الراب العربي، مكاين شي واحد اللي واصل النيفو ديال لطفي دوبلكانو، ديما كيبقى هو النمبر 1. واصدقائي اللي عجبكم الفريستايل اللي قدم لنا لطفي دوبلكانو وعجبكم الفيديو الرياكسيون اللي درنا على لطفي، ما تنساوش ديروا نتوما لايك وتابوناو معايا في لاشين. الى ردة فعل جديدة اصدقائي، الى اللقاء.